ليس تهديدا كلاميا ولا تصريحا صحفيا. القوات تتقدم يا أثيوبيا، والجيش المصري على الأبواب. فهل حسمت دول النيل خياراتها؟ حماة النيل. من ناحية الاسم فإن حماة النيل هو الاسم الذي اختارته الجيوش المصرية والسودانية لمناوراتها العسكرية الجديدة على الأراضي السودانية، وفعليا هي أكبر من مجرد مناورات، فبعيدا عن كونها الأضخم بين البلدين وبعيدا عن ضمها هذه المرة لقوات برية، فهي تأتي قبيل الملء الثاني للسد، أي نقطة لا عودة في النزاع على النيل. ولتوضيح ما وصلت إليه الأمور، فآخر التحديثات تقول أن أثيوبيا عازمة على البدء بعملية الملء الثاني لسد النهضة، وهذا يعني حصول تأثير مباشر ومؤكد على حصص كل من مصر والسودان، وهذا ما دأبت القاهرة على رفضه مطلقا وقطعا. وحتى هذه اللحظة لا تزال أديس أبابا متمسكة بمشروعها وخطتها، وحتى ترفض تأجيل أو إرجاء الملء الثاني. أما من ناحية مصر والسودان، الطرف المتضرر من خطة بلاد الحبشة، فقد جرت مياه كثيرة في نهر التحركات المصرية، ورسائل عديدة مباشرة وغير مباشرة صدرت من القاهرة. فالمباشرة كانت مناورة دبلوماسية لوزير الخارجية المصري، بدأها بتصريحات طيبة عن أثيوبيا قال فيها أن نيل بلاده لن يتضرر من الملء الثاني للسد، تصريحات رحبت بها أديس أبابا. ثم عاد ذات الوزير للتهديد والوعيد في حال أقدمت أثيوبيا على الملء الثاني للسد. وما بين التصريح الأول والثاني كانت القوات المصرية قد وصلت للسودان، ما قد تكون مناورة من الوزير لجعل أثيوبيا تطمئن ثم تفاجأ بالقوات على حدودها كما حصل ويحصل الآن. والرسالة المباشرة الثانية كانت محملة مع الجيش المصري نفسه، حماة النيل، ولا أوضح من هكذا تسمية، لتفهم أثيوبيا والعالم أن مصر ومعها جارتها السودان جاهزون وقادرون على حماية نيلهم ومياههم. وأما عن الرسائل غير المباشرة فيتمثل في المساعي المصرية الأخيرة بالحرب على غزة من قبل إسرائيل، حيث دخلت القاهرة على الخط وأخمدت نار العدوان وفرضت التهدئة على الجميع، وفي ذلك بحسب أعراف السياسة تنبيه لدول العالم أن مصر حاضرة على الساحة الدولية، وأن لها دورها وتأثيرها وقوتها الدبلوماسية، وأنها قادرة على تحريك وتهدئة الأوضاع والتوترات في المنطقة، وأن بيدها ما يكفي من أوراق ليصبح السؤال الملح: هل وصل التصعيد ذروته؟ وهل انعدمت خيارات الحل السلمي ودقت طبول الحرب؟ لا شك حتى الآن ما زالت الكرة بملعب الدبلوماسية الدولية التي لا ترغب باندلاع حرب بين ثلاثة دول إفريقية كبرى، وتحديدا في منطقة هي شديدة الاحتراق كمنطقة الشرق الأوسط. فما زال العالم يملك أوراق ضغط على أثيوبيا على الأقل لإرجاء خطوة التعبئة الثانية للسد التي قد تسد كل الخيارات. وحتى أديس أبابا ما زال بمقدورها سحب فتيل الأزمة إذا ما أجلت خطوتها الانتحارية هذه. فما فعلته مصر حتى الآن هو إلقاء الكرة الملتهبة في ملعب الطرف أو الأطراف الأخرى، وهذا يحسب للسياسة المصرية. فالقاهرة وحليفتها الخرطوم رحبتا بكافة الجهود الرامية للحلول السلمية، وفتحتا المجال للجميع لإلقاء ما في جعبتهم من حلول، وهذا يجعل مصر والسودان طرفان غير معتديان، وإنما مدافعان عن حقهما بالمياه. وفي حال فشل العالم بإيقاف تدحرج الأزمة فإن للعربية مصر كلمتها وفعلها، وهي قادرة. وهنا تبرز الأسئلة عن سيناريوهات الحرب، فهل هي ضربة جوية أم دعم الأطراف الأثيوبية المتمردة على الدولة أم حرب شاملة برية وجوية؟
وللإجابة، في حال كان الملء الثاني للسد هو شرارة الحرب، فهنا يسقط خيار الضربة الجوية بالضرورة، ذلك أن أي ضربة عسكرية للسد يعني حدوث فيضان سيطال حتى صعيد مصر، وهذا يشبه الخروج من مصيبة لمصيبة أكبر، وهذا ما يستبعده الخبراء العسكريون. لذا يبقى الخياران الآخران، وهما دعم القبائل المتمردة أو البدء بحرب شاملة على أثيوبيا. ولكي تنجلي الحقيقة، مصر وضعت جيشها في السودان، وقدرتها العسكرية قادرة على توجيه اللكمات لأثيوبيا في أي نزاع عسكري، كما أن لديها القدرة على إحداث أضرار هائلة، وأديس أبابا تعي ذلك جيداً. فبلغة الأرقام لا مقارنة أصلاً بين قوة مصر وأثيوبيا، وحصول أي حرب قادمة على الورق التفوق فيها لمصر قطعاً، وهذا ما يدفع أثيوبيا للتمهل في الوصول لهذا الخيار، فهي حتى الآن لم ترسل جيشها للحدود، كما لم تستدعي قواتها الاحتياطية، وهذا يعني أنها لا تريد ولا ترغب بالحرب. إذن أديس أبابا مترددة، في حين أن القاهرة على الأغلب حسمت أمرها.